طلعت بالطياره وصلت على اسطنبول. طيب اسطنبول شغله كبيره، بدها اكثر بكثير من 3 ايام، وكل واحد جاي لهون بخبرنا انه في محلات كثير مهمه اللي بدي اعملها. فتت على يوتيوب وكل الحلقات اللي لقيتهم عن اسطنبول اكيد وين ببلشوا؟ بالاولد بازار. طيب رح نعملها بغير طريقه، جاي اقضي 3 ايام باسطنبول انا ومرتي، فرح فرجيكم شو بقدر اعمل، شو رح اعمل، بلا ما ادعي ولا اتفلسف انه رح نعمل التوب 10 تبع احسن اشياء، لا، شو رح نعمل ب3 ايام، اذا انتم جيتوا كيف تقدروا تستفيدوا من وقتكم ماكسيموم، يلي بيحب الستريت فود، اللي بيحب المطاعم، اللي بيحب الشوبينج، اول ان اول. ورح نبلش من هذا السيت اب كثير حلو اسمه زورلو سنتر، واحد من اكبر المولات، فيه كل البراندز اللي بدكم اياهم. واول وقفه وين؟ عند ابل. تليفوني مكسور، هيك نشوف اذا بزبطوا لي اياه. اوكي فقسي ما بزبطوا التليفون لانه ما انشرى من هون، بس اني anyway المشوار بكفي. يلا صار وقت الاكل. بعرف اني بتركيا بس مش ما بقدر، باستا وين ما كان، فبس تفش خلقي بناكل صحن باستا وحده بيتزا، بعدين بنروح ناكل اكل تركي. انفقست شوي لانه منا الطعم اللي كنت منتظرها، منا الطعم اللي بدوقها التليانيه بالعالم كله سوا. فريش باستا بس نقصها صوص، نقصها حياة، يعني فقسي شوي. والبيتزا زيت الشيء، جبنه منشفه، العجينه مثل ما شايفين عم تعلك واقفه، غريبه عجيبه. يعني ما بدي اخفف كثير فيه، بعدني كثير بحب الايطالي، بعدني بحسه من اهم المحلات بالعالم، وما بدي انفقس انا وياه، بس انه مش هيدا الشيء اللي كان عبالي اكله، اكثر اكل للسواح معضمين. يعني انا بحبهم الدنتي بس مش هيك. anyway لازم تجوا لهون، طابقين كل شيء تلياني، الاجواء كثير حلوه، الريحه كثير حلوه، وانتم قاعدين هون عم تشوفوا ملا منظر كثير حلو. بس كنت ما تيجوا تقولوا كان الاكل مش على ذوق انطوني، لا انطوني وين انبسط. عن جد حلو. هيدا واحد من 3 مولات بالمنطقة، إذا حدا بده يعمل شوبينج بيجي لهون، كتير بحبه، اسمه زورلو سنتر. الخضار، الهوايات، التمشية، المطاعم، أبل ستور، منا أول مرة، وبنصحكم تجوا لهون إذا بدكم تصرفوا شوية مصاري. تاني مول اسمه السينيا بارك، كمان اجواءه كتير حلوين. قبل بمره جيت عزومه وما كتير انبسطت. كان في هون ارماني كافيه بس سكر. مين فتح محله؟ لا بتيت ميزون. جربته بدبي، جربته بنيس، جربته ببيروت وبحبه كثير. لا بتيت ميزون، شرشفه البيض،
الحامضه والبندوريه، المنيو اللي هو ذاته، الاجواء الكتير حلوه، وكتير انبسطت انه فتح هون. فرح نتغدى ورح تشوفوا كيف صحون الوانه الفريشنس. محل بياخد العقل، اذا ما جربتوه بعد خاصه ببيروت لازم. لا بتيت ميزون، غدا ونكفي. حامض كتير قوي، زيت زيتون كتير قوي، شويه حبق، وبالاخر الكرافات كتير طريه ما بتعلق. توب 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 توب. شوف بحط الضحك على الوجه. سلموا عصرة الحامض تيضلوا ريحة أصابيع نضف. منا مستوية كتير، الدنتي، الصوص كتير طيبة، فيها مي كفاية. كل شيء ما كان منيح عند إيطالي ظابط هون. فسوري إيطالي، انتو إيطاليان، هن لا بيعملوا باستا بتعقد. رائعة رائعة رائعة، فريش باستا توب. It's really really good. كتير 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 مهمين. 10/10. بعدنا عم دوق تستطعم أكتر. بزورلو جربنا ايطالي باستيني، طلعنا عند لابتيت ميزون، وهلا وصلنا على ثالث واحد اسمه كانيون. رح نعمل واجا ماما، 3 براندز كتير بحبهم ب3 مولات. هيك بنكون خلصنا اول نهار بشوبينج مطاعم، بعد ما فتنا على السوق القديم، بعد ما اكلنا اكل تركي. هيك انترو يعني. يلا بلشت قصتي مع واجا ماما هون بال 2012. كانت اول مره بكتشف هذا المحل يلي هو جابانيز فاست فود او كانتين، عنده كل شيء جابانيز بوقتها الا سوشي. هلا صار في سوشي على المنيو. الحلو فيه انه طاولته كتير طوال، مقاعده كتير طوال، كل العالم تقعد مع بعضها، والمطبخ وراي عم بتشوف عم بحضروا الاكل. والنودلز بحطون على المعلقه، بتحضرون مزبوط تتحملون عتمكن. كتير بحب اجي لهون. من طلياني على فرنساوي على اسيوي او ياباني. هيك بنكون عملنا 3 مطاعم اليوم، وبعد ما خلص النهار رح نتعلم سوا الفرق بين العربي وبين اللغة التركية. كل شيء بميم هو عربي. If they start to كلمة ميم كل كلمات نفس because all كلمات نفس same. Like what? Like muhasebe, maliye, mümkün, muteber, muktedil, muhteva, mukavele, mübadele, mücadele, müsabaka, münazara, münakaşa. اللغة كتير قريبة يعني بتستعملوا كلمات عربي كتير كبيرة. وإذا واحد بيسوق عاطل شو بنقول له؟ سرعة. لا إذا واحد بيسوق مش منيح، driving not good، يعني حيوان. حيوان. ما بيطلب زحمة. حقيقة بيطلب حقيقة. شوقة بيطلب شفقات. يعني فقط معنى نفس same معنى. اوكي تعلمنا Turkish language 101. بلش اول نهار بمنطقة تانية من اسطنبول. ما فتنا على المناطق الكتير سياحية، بس مثل ما شايفين حوالينا عجقة ماكسيموم. اليوم اول نهار عملنا مطاعم، عملنا المولات، وبعد ما فتنا على المناطق اللي هي التراديشنال فود او اللي بتشوفون دائما. فبلش سانسيت هلا عجقه هون مش معقول. كان في ماتش فوتبول مطاربقه الطرقات. نحن بمنطقه اسمها بيشيكتاش، فعجقه حول المنطقه السهر، منطقه الكلوبز، منطقه الستريت فود. وبكره بتبلش اسطنبول مثل ما كل السواح تعمل. Let's have fun. عم اتمشى ولفت لي نظري شيء كتير لذيذ اسمه ماتيلدا ارتيزان بروفيترول. هيك اشياء بتلاقيهم اجمالا بباريس، فكتير انبسطت فيهم. وقفت عندهم بروفيترول شو على كريم، رح دوقهم سوا. كراكلان على الوجه. كراكلان هو هذا الشيء اللي بتشوفوه فوق يلي بيعطي القرشه، كتير رقيقه، ما بتعلق ابدا، مش معجنه ابدا.
منا مثل الاكلير الضيعجي القديم، كتير كتير مهمه. عندنا كمان بروفيترول، صوص شوكولا محشيين من جوا بكريم باتيسير. من 5 سنين بلشت ابرم على كل الشوكولا كريم والاكلير محلات بباريس وبالعالم، وبعطيكم ليستا موجوده على الويب سايت. وفيني اقول لكم هيدا من الاهم، محطوط بالتوب 10 تبعي لانه رائع. شغلة أساسية ساندويش اسمه كوكوريتش، خبزة كتير كتير طرية، تنشوى قدام، الضو عنده كتير حلو، بيزيد لها شوية خضرة بندورة أكيد. Very good. هن المصارين بنعملوا ستريت فود، بنشوى مثل الشاورما عنا، والساندويش ولا ألذ من هيك. منه كتير خفيف لحدا عم بياكل عشية، بس كتير كتير طيب. حبيت خبزته، حبيت طراوته، حبيت اللحمة اللي بقلبه اللي منا ناشفة أبدا. اصعب شيء الاسامي، فسامحونا قد ما بقدر عم صور كل الارمات. اسمه ديفيني، ورح ناكل دوروم دونر اللي هي مثل الشاورما اللي عنا، عجينتها كتير خفيفه، كل شيء عندهم كتير مالح، بعدها طعمة الملح على شفافه من قبل، طريه ماكسيموم ما بتعلق، لحمتها كتير منيحه، كتير فاتي، لازم واحد يحب الفات، وفيها بندوره وكبيس وفريت، لذيذه. منا ملبدة على بعضها، ما بتعلق تحت السنين، كتير طرية من جوا، لحمة مفرومة مثل الانجس بيف، ما بعرف اذا انجس بيف، خبزته كتير طرية، الزبدة مزبوط. ذاتس ات. نايس، جود تشويس، كتير انبسطت اني جيت لهون هاوس اوف بي، عبالكم برجر طيب حتى لو مجلغم، طلعوا and enjoy it. اهم شغله واحد يعملها بمدينه اذا بده يكتشفها لاول مره، ياخذ الاوبن تور باص. اوبن تور باص فيكم تحجزوه نهار، نهارين او 3، بتطلعوا فيه وبتشوفوا كل الاماكن السياحيه، فيكم تنزلوا وتطلعوا قد ما بدكم. حجزت اوبن تور باص على 3 ايام، ارخص من تاكسي وببرمني كل المدينه. رح نطلع اليوم ونبلش سياحه. تقسيم الشارع كتير طويل، كله اكل، كله عجقه، كله سياحه. بنبلش من جوا.
المحل وراي كل العالم تقطع عنده، اسمه حافظ مصطفى يلي هو على مدخل تقسيم. بتفوتوا لجوا، ديسبلاي كتير حلو، الالوان كتير حلوين. وطالما الكل بيقطع قطعت بكل تجرد، ما كتير انبسط بالاكل. يمكن لانه معودين على الطعم اللبنانيه تبع البقلاوه والحلو عربي يلي بعتقد ما في منها اثنين بالعالم. هاي بكل تجرد. وانا ما شفنا لك شيء من اسطنبول. هلا بدي ابلش. اوكي مظبوط. يلا جربت اخذ المقص جوا ما خلاني، قال لي لا ما بدي شيء بتفتحها هلا برا. صاروا 10 دقايق ايه بس فور ذا ريكورد. رح ارجع لجوا اجيب المقص. رجعنا مع العلبة. اخذت تنقاية عامة من كل شيء في الوان وانواع. كثير مهمة، طعمتها كثير قوية، كثير طيبين الجوز واللوز اللي جوا كثير غنية. واقسى بكثير من المعودين عليها بلبنان. نغير عن دونر على الحل، فوصلنا على محل كثير مشهور بيعمل بطاطا. رح نعمل بطاطا المشويه مع جبنه وزبده، ناخذها لثاني ميل تنحطوا لنا فيها لحمه. لحمه كثير طيبه، فيها طعمه غريبه، فيري فليفرفul، بهاراتها كثير لذيذين. شقفه لحمه، بطاطا مع الزبده وجبنه. غني كتير، معبى ومحشي، كلهم فيهم بطاطا بندوره وكبيس ولحمه. ما إلها علاقه ولا تشبه بالشاورما اللبنانيه يلي كتير بعيده من هذا الموضوع. طيبه، وين ما عم روح enjoying it. Yes, exactly. It was really nice meeting Thank you, same here. and you have a great photography. Thank you so much. Bye. Thanks. Thanks. اوكي دخنا كفايه، نرجع للعالم الطبيعي. حبيت كتير ريزوتو الدنتي، حبيت كتير الباستا الدنتي، كله فريش. حبيت البيتزا كتير رقيقه ما بتعلق ابدا، قرشتها كتير لذيذه، حراتها قاسيين وحلوين.
انبسطت كتير بغداية على تقسيم ما بيضيع، اسمه اسمر شيف. اكيد لازم ندوق الكنافه، شكلها مثل الكنافه عنا، يعني مثل عندنا بس تركيا. هات ندوق. شكلها شوي مثل تبعنا، الفرق انه في فرق من فوق ومن تحت، جبنه من جوا دايبه منيح. كتير قطر، مثل كل شيء باسطنبول كتير حلو بس كتير طيبه. حبيت جبنتها، ما فيها ملوحه ابدا، قرشتها لذيذه بس عم تتصبح بالقطر. لامه تاني ومنكفي. السوق الشعبي اشهر شيء بالمنطقه، عجقه ماكسيموم، بتفوتوا بشارع تظهروا بالشارع، في اسمه جراند بازار وفي كتير مناطق منه. رح نعمل برمي سريعه وتتفرجوا عليه وتعرفوا عليه. عم ندفش، رح نوصل. يلا يلا وصلنا. عجقة، كتير عجقة. اكسبيرينس حلوة، 5 دقايق ومن بعدها رح كفي برمتي تروح فتش على شي محل طيب ونكفي الفود ديسكفريز. عجقة، كتير عجقة. اسمه حمدي، مطعم منظر كتير حلو واكل تركي. من بعد ما اكلنا ستريت فود طلع على بالي اكل كباب المظبوط، كباب باللبن مع بندوره، كباب بالفستق وكبه على الطريقه التركيه. روعه، نص بقر نص غنم، طعمتهم كتير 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 طيبه. هذا كباب مع فستق. واكل. اخر شيء الكبه، مثل الكبه تبعنا كتير طريه، كتير محشيه من جوا. مع انه بمنطقه سياحيه ومع انه كتير في عجقه حواليه ورا الجراند بازار، اسمه حمدي، لازم تجربوه لانه اكلاته كتير مهمين.
6:30 بيك تايم، عجقة الناس فوق بعضها، الطرقات مفولة، كل السواح وين ما كان. الاوبن تور باص بيخلص الساعة 5:30 وما في محل واحد يمشي، فوقفت تقريبا شي 10 تاكسيات، كلهم قال لي لا عجقة نو واي وصلك. فمن هون الاوتيل تقريبا في شي ساعة، حملت جزدان مرتي كتير اللي بقالي على الطريق وبلشنا مشي من هون للاوتيل. الاوبن تور باص بيخلص الساعة 5:30 فخلص، وتاكسيات ما في. الببليك سيرفيس يلي هو الترام مفاولين الناس فوق بعضهم، فليش لا متمشى متسلى، هوايات حلوين وبنوصل وبنحضر سانسيت نحن عم نتمشى. مش بس ب 500 ليرة وطيبة كمان. اوبس راح صبار. بتحب السهر، بتحب الاكل، بتحب الاجواء الحلوة، بتحب الالكول، كاراكوي. وصلنا على كاراكوي، هيك تنفرجيكم الاجواء. ما عم علي صوتي كتير، ما بعرف اذا رح ينسمع، بس لانه الاجواء كتير رومانتيك حوالي. بيبر مون من اهم مطاعم الطليانيه اللي انا بحبهم، صرت مجربه مرتين بميلان، بحبه قد الدنيا. وهون باسطنبول في عنده ان اب سكيل فيل كتير كلاسي، جوا المحل كتير حلو. وطلبت اكيد بيتزا وباستا. البيتزا كتير طيبه، 4 تشيز عليها شويه زيت حار، ولا اطيب من هيك، حبيتها كتير. والخلطه تبع الاربع انواع جبنه مع بعضهم، وحده بتعطي اسيديتي، وحده بتعطي مخطه، وحده بتعطي السويتنس، والزيت الحار على الوجه بيعطيها طعمه كومبليتلي ديفرنت. روعه مثل ميلان، هاي اند ايطاليان، طعمته كتير طيبه، كوكت الدنتي، منه معلق ابدا، ما بلزع على السنين ابدا، بورسيون كتير غنيه، مش معقول. واو، ما رح اقول اكثر من هيك، بس انه واو. يا بعتقد ضحكة على وجهي بتفرجي هذا الشيء. شوف جعانه، خلصت صحنه وانا كمان، بس لكم قديش مش طيبين، خلصوا اثنيناتهم. اكسبيرينس كثير حلوه، عم خبركم هون لانه في ضوء شوي اكثر من برا. انبسطت كثير باللي اكلته، الامبيانس كثير حلوه، السيرفيس توب بعقد، منه كثير رخيص بس اتس ورث ات للاكسبيرينس الموجوده هون. فهيك بيخلص تاني نهار، وبنلتقى بكره لما بعد في يومين كل شيء باسطنبول من وقت ما وصلت للاخر. عيشوها معي. قبل ما نبلش ثالث نهار باسطنبول، خلينا نخبركم شوي عن الامبريشنز تبع اخر يومين. منطقه بتعقد سياحيه وكل واحد منكم لازم يزورها. ساعات بيجي واحد اجنبي اوروبي او امريكاني بينبسط وبينفحت كتير بالبقلاوه وبالحمص بالميزه بالاشياء اللي كتير طيبه، بس نحن اللبنانيه عنا اياهم، وبعتقد لقينا طريقه انه نعملهم على طريقتنا، مع فيناس، مع طعمه، مع فليفر كتير مهمه. برمت، انبسطت، اكلت اكل، بس كل مره كنت ارجع اقول نحن رجعنا لقينا لها هيك نهفه زياده. الدونر ما خصوا ابدا بالشاورما، الميزه عندهم ما لها عليها ابدا تبعنا. ومن بعد ما واحد يبرم على الطرقات وينبسط بالشوارع، كل شيء الناس بتقولها عنه عن ستريت فود باسطنبول هو ذاته، يعني بالاخر في 4 أو 5 اشياء واحد لازم يدوقهم.
بنديكت على خبزه على بانك دو كامباني مع صوص هولنديز كتير اسيدك، بوشت ايج مانا مشوي من جوا، شي بفش الخلق. هيدا صحن تركي اسمه ميني مان، يلي هو سكرامبلد ايجز مع بندوره وخضره رائعه رائعه. بخلصهم بنقعد على الدسات. ما بيعلقوا ابدا، فيري فلافي فيري سبونجي. نوتيلا حاطينه مسخنينه نكزه توب نوتش. توب توب توب. كتير بحب هيدا المنطقة، مثل ما شايفين وراي كتير رواق. اجمالا بحب اقعد هون وبنصحكم تاخذوا اوتيل بهيدي المنطقة. اسمها نيشانتاشي، يعني بشكتاش، محل ما في ملعب الفوتبول، على المي، بتطلعوا طلوع بالطلعة على التلة، محل ما في كل الاوتيلات. منطقة كتير حلوة راقية، فيها كتير شوبينج وسكنية، فبيوعى مأخر. كم مرة قعدتوا على كنباية تبلشوا نهار؟ كم مرة سمعتوا موزيك كلاسيك تبلشوا نهار؟ كم مرة قعدتوا بأجواء هالقد رايقة؟ كنبايات جلد، خضار، ضو فايت من وراي، كتير قليل. وهيدي هي الأجواء هون وكتير كتير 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 حلو. اسمه ديليكاتيسن، هي تاني ترويقة، تاني وقفة بنهار كتير طول بإسطنبول. فيها طعم غريبة، فيها بهارات لذيذة، فيها قوة، اسيديتي، حموضة، والبيكن كواليتي تبعه كتير مهمة، ولا بيعلق ولا بيقرقش ولا روعة. الانجاز معمول مثل كارباشيو، نكزة سويت، بريوش عظيمة، ريكوتا بتعطيها القوة او التكستشر الحلوة تبع الجبنة، بيطلع هيك. فيري نايس. مش بس ترويقة مهمة، تحلية عظيمة، ما عبالي فيلم من هون، الموسيقى بتعقد، قهوتي ما عبالي خلصها، قاعد على الكنباية ملقح وكول. العالم فوق بعضها تحت بالمحلات السياحية، أنا هون على واقعي. حلو هالصباح، نهار الأحد الناس نايمة وأنا عم بتروق. أول ترويقة بتعقد، تاني ترويقة بعد ألذ، فليش بدي أوقف؟ شكله حظي حلو اليوم، فرح نروح على تالت ترويقة. ومنكفي مشي، يعني انا تعبت على حطيتهم على اللي اكلتهم على بكره، يعني روحناهم بهالمشو. ونكفي على تالت ستوب، طلعه نزله، طلعه نزله، بس هاي النزله قوية. بلشت اول ترويقه على بكره عند مونجوري وقلت هيدي هي اهم ترويقه باسطنبول. كفيت عند ديليكاتيسن قلت مش معقول بعد في احسن من هيك، لحديت ما وصلنا لهون. بترا روستينج هاوس، اخوات، محل كتير كبير، هو محل شوبينج سنتر، هو ارت كرافت، هو روستينج كومباني، هون بيعملوا قهوه تبعهم، هو بار، هو بيكري، هو ساندويتشز، هو اجواء بتعقد. الديكور بياخد العقل، وقاعده برا قاعده جوا بهالخضار، مش معقول. تالت ترويقة كتير ناطر اكل اكلات واشرب سباركلينج اسبريسو كتير قوية، سباركلينج ووتر مع اسبريسو شوت. وانتبهت انه بيستعملوا الستروز كرتون، فيري فيزي، ما راح الفيزنس تبعه، منه مالح ابدا،
واسبريسو بالاخر. واو، زيت زيتون على الكعب. واو. والخبزه بندوره 3 انواع، 3 الوان بندوره. It's so good. أول ترويقة 10/10، تاني ترويقة 10/10، تالت ترويقة 10/10. اسطنبول مثل ما أنا بشوفها أكتر بكتير من المناطق السياحية الشعبية، أكتر بكتير من الستريت فود. بحب الادفنتشرز، فرايحين هلا تنبلش الغدا. الشوفير اكل ظبط، يا ريت فينا نفهم عليه تنفهم ظبط شو، بس اكل ظبط. مش حاطط حزام. اي اوكي. المنيو على ايباد، الصور كتير حلوين. خلينا نطلب بعدين نشوف. فريت والفيليه روعة، لحمة شوكولاتة. معقول تقطع السفرة ما اكل سوشي؟ نو واي. فمن بعد غدا ما كتير مهضوم، وصلنا على محل سوشي قطع بكل الليستات تبعي. وين فتشت كيف ما فتشت، اسمه ايوكي. شوية رز، الصوص كتير طيبة، طعمتها كتير عظيمة، والسي فود اللي بقلبها كتير غنية، وحتى الخيار او الفيجيتابلز الموجودين قشرتهم كتير لذيذة. فيري لايت، صوص كتير خفيفة، غورمي، وبيترك طعم التم كتير طيب من بعدها. منه ملبدين، الرز منه ملبد ابدا، منه كتير مسقع لانه بيعطوه سخن، والطعم كتير طيب، الصوص كتير خفيفة، ما في مايونيز، ما في شيء قاسي. واو، شيء بفش الخلق. يلي بيلفت النظر ما في هول الكريسبي اللي هن طحين مقلي، في كرانشي سويت بوتيتو، بيعطوا زيت القرفة بالتم، واكيد هيلثي اكثر واطيب بكثير. خلصت صحنين، واجا صحنين غيرهم، ما بعرف اذا بعد هتعشى اليوم، بس ما عم بقدر اوقف. واو، سخنين وبيقرشوا وطيبين. بعد فيك تاكل؟ ليش شو اكلنا؟ اكيد فيني.
الموسيقى حلوه، الاجواء حلوه، القعده برا، الضوء اللي علي هو ضوء الطريق، ختامها مسك. هيدا البرجر بيعقد يعني جورمي اب سكيل، ما بيشبه ولا برجر هيك ابدا. باكل سلطه من وقت لوقت. جود مورنينج. اليوم رابع نهار بعد فيه تقريبا شي 12 ساعة وبرجع على بيروت. فبلشنا نهارنا بأكيد ترويقة بمنطقة اسمها بيوغلو على التلة، شارع كتير حلو، بيوت كتير حلوين. بعتقد هذه المنطقة السكنية وأكثر المنطقة الارتستيك اللي فيها فن، فمحلات حلوين وواصلين على أول ترويقة. بعد ما حكينا عن السميت هي مثل كعكة طرابلسية، في منها وين ما كان كل الطرقات، وهي ارخص شغله الواحد بيقدر ياكلها على الطريق. بتعبي، بتشبع. خبز مع سمسم كتير مشهورة هون. ترويقة، قهوة وبكفي. كتير حلو الاجواء. اليوم نهار ريلاكس، اليوم نهار بعيد عن الصباح، اليوم نهار على التلة، الهوايات، الخضار. تحسوا حالكم بجبل كتير بعيد عن الشوب تبع اسطنبول. اخذت معي السميت للطريق وكفي البرمة. تفتش على محلين 3 4. حبيتها كتير المنطقة، بعتقد نطول هون. واو، هيدا مع جبنة ولا أكثر من هيك. Another side of Istanbul. واللي شايفينه هون منه افوكا، اللي شايفينه هون لبنة. واو، ما كنت متخيل ابدا. واو، بروشوتو، بوشت ايج، صفار البيض مزبوط، تحميصة الخبزة مزبوطة، وهيدي الكريم لبنة توب نوتش. واو، هون كتير حلوين. عنا جرانولا مع فواكه وصوي ميلك، كتير حلو كيف تيجي الصوي ميلك. عنا بانكيكس وعنا موزاريلا جريل تشيز ساندويتش. حبيت كتير برزنتيشن، حبيت كتير الفايبس تبع الطاوله والالوان تبع الطاوله. بلش بالجرانولا كتير طيبه مع صوي ميلك، منا ثقيله ابدا، ما بتحسوا بتقيله الحليب، وبدل ما تشربوا لاكتوز فري فيكم تشربوا صوي ميلك او المند ميلك. وكرانشي جرانولا والفواكه على بكره. اكثر احلى من هيك تبليشه ما في. من هذا المحل اللي اسمه جيرني بتكفي البرمة. ثالث ترويقة اليوم وصار وقت الغدا بعد شوي. ما كتير انبسطت لانه الليفل كتير عالي من وقتها بلشت امبارح لليوم، فيعني من الاخف. عم بتمشى بهيدي المنطقة كتير حلوة، كل الحيطان عليها جرافيتي، خضار كتير حلو.
شغلتين بتلفت النظر انه كتير في بسينات باسطنبول، وفي اللي بتمشي كلاب العالم ما بتنظف وراها منيح، فما بتشموا كتير ريحة زهور. على اساس رينبو ستيرز، بس ما بقى في شيء منهم رينبو، فكنت جاي تفرجيكم شيء حلو. نازعينهم كلهم، not worth it، ما تجوا لهون. كتير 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 حلو، كتير حلو. بعتقد يمكن هذا احلى محل فت عليه باخر 4 ايام. انبسطت كتير، قعدت اخذت زاويه واحده خضار وراي، طلعوا الاجواء قديش حلوه، الهوايات بيعقدوا، الفايبز، الميوزك، عم صرخ وناس عم تفرج علي. المند ميلك لاتيه، يعني ما فيه حليب، ما فيه سكر، فيه اسبريسو مع المند ميلك وثلجه مسقع ريفريشنج، او ايس تي، وهيك منحضر لوقت الغداء. الزيارة هون مثل واحد عم بيزور أهم محل سياحي باسطنبول، وكتير عالم بتقول بيجي على اسطنبول كرمال يروح على نصرت. نصرت عنده محل كتير مهم أساسي، إذا بدكم تحجزوا عنده بدكم جمعتين 3 تلاقوا محل بمنطقة اسمها إتيلار، عنده كتير محلات صغار غيرهم، بيناتهم نصرت برجر اللي كمان كتير مشهور. محل كتير صغير، طاولات قليلة، ضجة شوي، المطبخ عم ينعمل الاشياء قدامنا، وطلبت البرجر اسمه لوكوم برجر، تشيدر تشيز، لحمة مثل ستيك مقسمة شقف، خبزة طرية، برجر طيب بس ما بدها هالقد، لحمة طيبة مثل الكبة، طعم متشوي من برا، مع مخفف بقيمته بس ما بدها هالقد. فإذا جايين لهون وحاطين براسكم إنه ضروري تجوا على نصرت، لا، عامل براندنج كتير حلو والماركتنج كتير قوي، بس مثله مثل حالة محل ستيك. صحن شوي فيري بالانس، ما فيها قرشة ابدا غير البقلاوة تبعنا، السكر تبعها خفيف، بوزتها طيبة، نايس. من بعد ما يجي يقصقصها يلعب فيها شوي، بتاكلوا ساندويش بقلاوة بالبوصة كتير طيب. also experience بهاي قبل ما تفلوا. قربت تخلص ونحن هلا على الطريق تنروح على المطار. بعتقد برمت كفاية وقضيت 4 ايام كتير حلوين، فهلا بنشوف سوا المطار، بكون صار وقت ارجع بيروت. من اكبر مطار بالعالم تخلص السفرة، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بالصور، وان شاء الله تكونوا انبسطتوا بكل السفرة، وماني مصدق كيف راجع على احلى بلد بالعالم. بضل لبنان. نلتقى سوا بالضيعة بلبنان وبسفرة اللي بعدها.